Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today we are practicing page number 28. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أز إز أز أس إس أس أص إص أص ال إل أل أن إن أن أو إذ أر أت إت أت أد إد أود أط إط أط أث إث أث أذ إذ أذ أو إض أض أب إب أب أم إم أو أي. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.